Sorry خاوتي، عبص by mistake، تكوبات. حبيت ندير picture تاع ال building، عجبني. وهنا كي تلفلك تبع ال sign، هادو هما المعالم التاريخية واش كاين هنا. شو هاد الجهة هاي عجبني، شو هناك شي يخدمو عاملك براسنا برانا هاي اوبيتيني دوم. هنا واش كاين؟ افاني بوستا مادروني museum، ومنا شو تبع كوسبال داني ديفالتو، ومنا tourist information، tourist information. نفهم شوية اللغة تاعهم. بابوسكي فالتو ستاموس تونس مليحة. Hey, wait here, yeah? One second. ندور لكم شوية هنايا، دوك نوري لكم دقيقة. شو المنظومة تاعهم الزين، شو الله يبارك. تشيكيات، اسمح لي، top modèle، لا top modèle. ها نوفي هاوليك واسمو نوفي ما ميستو براهاوان، براهاوان معناتها براك وان. انا راني هنا، راني في زيسكوف، ماشي بعيد. ها هو التل تاعنا، ما شاء الله. انتيك راني في زيسكوف، كيت هوتيل تمشي له à pied واحد 15 دقيقة ولا même pas، وبالترام تمتم station واحدة واقع. هادي دوك شتوم يديروها فرمل ويخبطها كيما يقول لك بالحبة ويبلاصيها في اللط. خادمين بلادهم ما شاء الله. وهادي الماكلة famous تاعهم، شغل هذاك la crème، يدير لك فيه la crème تاع غالي. تشوف ها 170، احسب 170، 25، 1 اورو 25 وضرب قريب 8 اورو هذيك. بصح خادمين بلادهم قيقية الله يبارك. شو خادمين خاوتي، لا عجبتني. ماشي شغل بلاد، ماشي زعما vraiment عجبتني هي شغل تاع يومين، ماشي زعما تاع معيشة ولا تفهم، تما نقية ما شاء الله. وهنايا هنا واحد يجي حراك ولا يسطالي، ما كاش la police ما يجوش عندك، ما ديش ticket، ما تسرقش وكذا، والله ما يجو عندك. شو راني نقول لك، كاع des top modèle المنظومة تاعهم. تسمى تقدر تدور هكذا، ترقد برا ولا تبر راسك. اروح في الصيف باش ما طيحش عليك البرد. هاوليك اللي يدلنا هنا، ها شفت كي تمشي découvrir stuff. كاين الزواج معاكم. كاين الزواج معاكم. هذا shopping center راك تشوف قدام، رانا هنا. يحب يجي لهاد البلاصة يكتب هكذا سينا روسي ويجي shopping center تاعهم هنا. هذاك هاد البلاد شغل انا jamais رحت l'Ukraine، بصح شغل راني في دماغي راني في l'Ukraine مانيش في تشيك. سبحان الله، مع l'Ukraine جاو كاع هنا. المهم خالتي هذيك لاكوست فيخه، المعيشة غالية باين. نشوفوا لاكوست، شوف top، شوف لا عندي غير كاع top. نشوفوا لاكوست شحال فيها. ما عمرش شنو هو هنا، ما بيش علاش. باقي عايشين هنا. عندهم اليهود، هاو يهودي واحد عمر اليهود. هاي لاكوست دقيقة نروح نشوف واش ما يكتبوش les prix. هاي لاكوست جديدة، ما يكتبوش les prix كيما قلت لكم. هاي دقيقة ما عندهمش الغاشي، راه كيقول لك ما كاميرا. دقيقة دابا نشوف les prix ونقول لكم. Les prix شوية كيما قلت لكم، الانجليز خير. تريكو صغير 67 اورو شي حاجة. الانجليز بالك تلقاه 30 même pas كاع هكذا، 30 35 pound تسمى 40 اورو. و training لقيتها 180. الانجليز هذيك training شريتها ب40 à l'époque، دوك بالك راهي غلات، بالك هي 70. هذيك training عطيتها واحد تاعنا في إيبيزا كاع، غادني عطيتها له قلت له هاك ديها، انا ما لبستهاش ربي يسمعنا. شوف طب شوف خالي، ها شوف ها Mom, I found the one. I found the one, Mom. I found the one, Mom. Gonna put the ring on her finger. طوب خالي اصدم، ما تحشمش كي تكون في l'étranger، اصدم اصدم. انا فايا الحمد لله، انا تشريب جيت مع المراة اللي هادوك نعاون وليلها. راني فايا الحمد لله. سمعني يحكي واحد حراك ولا غير اصدم اصدم، ما تحشمش اصدم. ها شوف هكذا طوب اصدم، ها تحشم راحت عليك خلاص. خوتي هاني ندير لكم فيديو واحد اخرى، عيط الله صحيتو. دوك نسي نحبسو هنا وما نكمله لكم الجهة الاخرى. السلام عليكم. تسمى باش تدخل هذيك ال high street خوتي العزاز، هذا كيجي هنا من ال centre، هاوليك ها كاين هذا ال market هذا افيلسكي ترازيستي، يا هذا وين هاد ال building هادو ما شابين هادو ما شاء الله. انت تروح هكذا، شوف هكذا تروح مع هادي، شوف شوف بوهيميا كريستال تشيك اوت جلاس، تروح direct هاوليك تخرج وين كنت نصور لكم قدام هذا Illusion Art Museum، هتبع يدي هكذا direct راك في هذيك البلاصة هذه ما شاء الله. هذه هي، ومن دوك نخرجكم على ال old town. قدام هاد ال church هادي احفظ ودخل هكذا على droite. هذه اسمها هافيلسكا، صح خادمين النور تاعهم، شوف ما شاء الله. قدام هذا l'hôtel هذا ميلون تريتش اللي يحب يجي هنا، او hostel واحد اخر. راك تشوف عبا كي تبدا تمشي découvrir كما يقول لكم français découvre، ماشي مليحة. وراك الدور hôtel hostel قلت لك، كان هوتيل هيها ونوريت لكم اسمه Best Spot Hostel، اللي يحب يجي هنا هاوليك هذا، هاوليك الدخلة تاعو مليح هاد ال hostel. بصح ما عرفتش الاخر رخيص ولا هذا رخيص. جوجل لا Best Spot Hostel. شو الله يبارك البنيان شباب، شو هذه بالملكية، شو ها vraiment magnifique. هذه هي الماكلة اللي قلت لكم تاعهم، هاي لك شتا يدير لك فيها la crème، هاي لك كاش يديروها 120 يبدا هنا. هاي يدير لك هكذا ويدير لك فيها la crème، ها ديرها في ال machine. 120 c'est l'équivalent de 5 euros à peu près، هكذاك 5 اورو ولا 4.80. هادو يسوا 2 اورو 50، تسمى 2 اورو هكذاك. هادو تاع les riches هما داروهم بالبرونز، كاين اللي عنده دراهم يشري هكذا. دوك وينكم هذيك شغل، دوك وينكم عندهم واحد les vases هنا غاليين تاع زجاج كريستال معروفة بلادهم. دوك نوريكم ال shop. هنا candy shop عباك عندهم style américain. Candy shop هاملك les vases اللي قلت لكم.